الفترة اللي فاتت اسم واحد جديد بدأ يتكرر في أخبار الأهلي: بابلو صباغ، المهاجم الكولومبي اللي عامل ضجة كبيرة بعد تألقه في كوريا وبقى هدف لكتير من الأندية ومن ضمنهم الأهلي. التقارير الصحفية بدأت تتكلم إن الأهلي بيدور على مهاجم قوي ومختلف، واسم صباغ كان واحد من أهم الأسماء المطروحة. اللاعب طويل قوي بدنيا وهداف، وده اللي الأهلي بيدور عليه بقاله فترة. لكن لحد دلوقتي مفيش عرض رسمي من الأهلي، الكلام كله اهتمام فقط. وكيل اللاعب خرج بنفسه قال: الأهلي نادي كبير، ولو جالنا عرض رسمي هنقعد وندرسه، لكن حتى الآن مفيش أي مفاوضات. وفي نفس الوقت النادي الكوري مش رافض فكرة بيعه في يناير، لكن سعر اللاعب مش قليل وممكن يوصل ل 2 مليون دولار. يعني باختصار، الأهلي مهتم، اللاعب مستعد يسمع، والنادي الكوري مش هيقف، لكن الكورة دلوقتي في ملعب إدارة الأهلي. هل الأهلي هيتحرك رسمياً خلال الأيام الجاية، ولا الموضوع مجرد اسم جديد في قائمة المرشحين للمهاجم الجديد؟ اكتب رأيك.